قبل نحل راح نعاودو لها test compression باه نشوف la compression في les cylindres، ونعرف est-ce que les poussoirs ولا لا. راني نحيت rideau d'admission، tensiomètre، كونتروليهم في ربعة. الأولى ملاح، deuxième ملاحة، troisième ملاحة، la quatrième ملاحة. كاينة حاجة مشكلة quelque part لازم نلقاوها. عاود حليت كيف كيف، كونتروليت les poussoirs مريقليين مليح. كاينة حاجة ما خلاتهاش تنوض. كيما يقولوا. كيف ضربت تحب تريبوندي وما تريبونديش. تحب تنوض ما تريبونديش، وكي نسيب ساعات نسمع طق. كاينه حاجة خايف اللي يكون هو normalement ما يركبش ال volant moteur. تحب تريبوندي بصح ما تريبونديش. كاينه حاجة تاع تريسيتي بالك مديكاليا. سكاناها برك، نجيب لها سكانر ونشوف quelque chose qui cloche لهنايا، parce que la compression normale، les poussoirs normales، حتى يعودوا les poussoirs نوض moins sur trois، moins sur trois. هذه كي نقولوا يعني par exemple حكاية في les poussoirs تاعي، بصح لهنا كاينه حاجة. تحب تريبوندي وما تريبونديش، حاجة تاع تريسيتي هنا متخليهاش تنوض. نصبر من بعد بالك يجيبولي سكانر ونسكانيوها ونشوفو ان شاء الله واش كاين. ناضت خاوتي فيها مشكل عويص. نكسيليري وهي ملاح. شنو هو كي نسيبو يربط ولا يحكم ما يحكمش ال ralenti مليح. دركا فيها مشكل تاع تريسيتي. دركا طاب ما تحبش تزيد تنوض خلاص، ساعات تنوض ساعات ما تنوضش خلاص. La pompe تاع l'essence تطلع، ال courant يلحق les bougies، الهواء يلحق. هاي ناضت. ما كان لا حس لا والو، يدور على ربعة الموتير في ال ralenti، تبدا ترعد كيما هك ومن بعد تحب ترقد. هاي رقدت في ال ralenti، تولي ترعد، تولي ما تحكمش ال ralenti. او نكسيليري ساعات تمد ساعات ما تمدش. المهم الموتور راهو ساكت، راكم تشوفوا فيه كل شيء يقربع ولا حاجة. ترومينيت كي يطلع يولي يطقطق ولا يقربع ولا، بس على هنا فيريفيت les poussoirs، فيريفيت la compression، فيريفيت كلشي، كلشي intact. هاو حكم ال ralenti، يدور لاباس عليه. هاو في ال ralenti، هاو حاكم روحه، شعلو حاكم روحه لاباس عليه. درك شوية ويبدا يهبل، عندها مشكل quelque part في التريسيتي. درك ما زلت ما لقيتوش، درت لها scanner aucun défaut. انا كنت دوك يبدا يهبل، دوك يبدا يهبل حتى يرقد. هاو حاكم ralenti stable، ومن بعد بدا يرعد درك. نكسيليريو مليح، لا حس لا تقطيقه لا تقربيعه لا والو. وجد حاجة في الميكانيك درك ما يدورش à l'aise وما يحكمش ال ralenti وما يديرش. بصح شوفوا كيفاه ها بدا يرعد. فيها مشكل عويص. هاي تنوض دوكا، كنا نرقد ونجي نوض، دوك تزيد تولي ما تحبش تنوض، قادرة تولي ما تحبش تنوض. دوك نجربوها، ما تزيدش تنوض خلاص. Quart de tour تنوض. ما نكسيليري ما حتى شي. ها دوك نخليه exprès يدور كيما هك. شوفوا حتى او راح يرقد. راح يرقد. شوف ما تفابوريزيش، يدور على ربعة. نخليه اللي معمر لها déjà الماء، خليه يدور كيما هكا. عاود حليت فيريفيت كلشي، ياكم شفتو معايا compression، فيريفيت ال poussoir، فيريفيت كلش intact، mécanique ما فيها حتى مشكل. بصح عطات ضربة لي ما تنوضش، بدلت لها بوبينة تاع شوفرولي أخرى كيف كيف، بدلت لها capteur تاع l'arbre à cames كيف كيف، فيريفيت la cible تاعو ملاحة، بدلت لها capteur تاع ال volant moteur تاع طوموبيل أخرى مش شريتهم يعني، نحيت من شوفرولي حطيتهم فيها هي كيف كيف، parce que كيف كيف la même chose ما تحبش تنوض. Scanner aucun défaut، c'est une panne vicieuse اللي لازم نحوس عليها حتى نلقاو هذه. خلوه يدور ورقد وحده. شوفوا نوضوه، دار 4 دقايق ورقد. دوكا c'est bon مبقاش يزيد ينوض. Voilà مبقاش يزيد ينوض، تقول عليه ال courant ما يلحقش ال débouché. مبقاش يزيد ينوض دركا، يقعد كيما هكا تحت la batterie، مبقاش يزيد ينوض. هذه هي la panne اللي راح تهبلنا، يدور normal من بعد لكن رقد والله لا زاد ناض. Enfin دوك نكملو معاه ونشوفو ان شاء الله. شوفوا كي يحكم روحو. Quart de tour تنوض، موتور حاكم روحو، ومن بعد يبدا يهبل. تسكاني aucun défaut، تشيك شي على بالنا débitmètre parce que منحي. فيه شوية vibration بصح الموتور راهو مليح. ما منكسيليريو. يدور مليح، راح يهبلني من بعد يولي ما ينوضش. دوك يدور 4 5 دقايق يرقد يولي ما ينوضش خلاص. تصورني تصور في وجهي لا كل كيف كيف كيما انا كيما انت. Bon خاوتي في سبارك هذه رايح طيح لنا قدرنا كل. معايا auto-diagnostic. Espace Diag Auto. Espace Diag Auto، خونا امجد غني عن التعريف، ويعني وقاوي في l'électricité تاع الطوموبيلات، قوي خلاص. وشنو هو؟ مادامني وصلت عيطت له، ce qui veut dire اللي عديت على les étapes كاملين وما لقيتش حل. Bon، courant يلحق يا خوتي les bougies، bobine بدلتها، capteur volant moteur بدلته، capteur arbre à cames بدلته، في ثلاثة بدلتهم، l'essence تلحق يلحق. تستينا بدلنا بالبارومتر. تستينا بال baromètre l'essence، عندنا الفاليزا، تستينا بال baromètre، courant يلحق les injecteurs، كلش normal. الطوموبيل تنوض، قلت لكم 4 5 دقائق. Testeur نشوفوه عندي في Testeur. الفيديو تاع الصفحه. Testeur يعني كلش قد قد تستينا، حتى la pression تاع la pompe يعني طالعه، وحتى كي نضربوا démarreur تزيد تطلع. ما شاء الله. ال 4 بار يعني ما كان حتى غلطه. هانا نتبعوا في العطل. وهانا نتبعوا في المشكل هذه راح طيح لنا قدرنا، ما لقيناش الحل. بقات لنا حل واحد، اني نبدل la mémoire. La mémoire دركا لو كان تقول لواحد اعطيني mémoire نجرب بها، مش راح يمدلك. اي واحد يخاف على كروستو كما يقولوا، ومن حقه. من هذا الاول خير، هذا من هنا خير، هذا الاول او نيديها لك. لا، هذا الاول. هذا منا. نديرو هذا الاول. فهمتني؟ بقات لي غير la mémoire بركا. La mémoire دركا هنا نشوفوا شكون، لكن بعد la mémoire وظهرت كيف كيف. نشوفوا ال problème. نولي درك obligé عليا بالك نهبط الموتور باه نشوف la cible في ال volant moteur، malgré اني شفتها، شفناها من هنا ملاحه. نشوف ال volant moteur كاش ما كاينه حاجة كي حلوا الطوموبيل، parce que الطوموبيل كانت لاباس عليها، مني ريفيزاها ووقع له مشكل. من بعد obligé بالك نهبط الموتور ونحي ال volant moteur نشوفه، بالك راكب volant moteur تاع طوموبيل اخرى. Bien sûr، صح. هربة la cible، ما نكذبش، كي كانت محلولة عند mécanicien يعلم ربي. صح، partie électricité ملاح. ايه، درك électricité ما خرج لنا aucun défaut في scanner. Défaut. و deux scanners. تستينا. ايه، وتستينا كل شيء. La chaîne فيريفيتها 20 خطره، les poussoirs فيريفيت، الميكانيك ما نهضروش عليها مادام في يدي. فهمتني؟ كل شيء intact. دركا بقات لنا la mémoire، انا نستنى في واحد، لا كان جانا بربي ان شاء الله دوك. من المرجح صح نشكوا شوية في ال mémoire، بصح من المرجح بالك. ما نظنش. دركا تبقى لي ما بين la mémoire، ايه، تبقى لي ما بين la mémoire وتبقى لي ميكانيك، نشك شوية la cible تاع ال volant moteur كاش ما كاينه حاجة تما، فهمتوني؟ او تاع ال canister من اللورا تاع la membrane électrique هذاك. Essentiel. هانا نتبعوا معاها ومن بعد نشوفوا ان شاء الله. هبات ما يكون لناش بركة، خايف لا يكون في l'installation تاعها زوز خيوط مدايرين masse ولا حاجه. ساعات يقيسوا ساعات ما يقيسوش. دركا باه تلقاهم مش c'est pas facile باه تلقاهم. انا نتبعوا فيها ان شاء الله. جبنا سبارك اخرى بيضاء، نحيت la mémoire تاع الاخرى حطيتها هنا، هاي ناضت quart de tour لاباس عليها. دركا بقات لي غير نهبط الموتور نشوف la cible تاع ال volant moteur، يا اما ال volant moteur غلطوا فيه. بس نحطوا هذا هنا ونجربوها.